طبعا وشي اكيد ومايكو منطلق، وعلى المايك زعيم ابن حلب النسخة الاصلية. عيني مايكو اعتزال، لو حد يجينا ويتوسل يطلب عونه ويحتار خيركم لو رفع راسه كتلة بالنعال. ها والله ثم والله يا فريخات، ما اريد واحد يجي ويسولف بمكفاي. انا الخضاع التواصل كله جواي، والله ثم والله اطق براس ابوكم من عال صدام حسين ابو عداي. باكر لا حد يجي ويصامط ويقول عن الزعيم طفر، واحدكم لو شنقل وياي كفر، ومن سمع صوتي قال اين المفر. انا بهذا المجال بتاعكم ماخذ لقب الهمام، واحدكم يجيني ويصامط وبعده غلام، والله انا ضربته بالنعال ووديه للشام. اسمعوني ولك بلاعين العيار فريخات الستين، انتم جواي والحسن خاضعين، لا حد يجي ويزامط على مود ما سبب الروحانين. وعلي بن ابي طالب احنا بهذا المجال من اليوم تايبين، لين اصبحنا شايبين وعرق ما شاربين، ابطالكم مصارعين. سوف اتبع الاعمال وعلى سبيل المثال، وها هي شمرت الاعتزال. زعيم بن حلب على المايك وسي تشاو. كان هناك دار علي أنت منزلي.